السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي افيك جافا. في لا فيديو هذه ان شاء الله راح نديرو دي زيكزارسيس كوريجي. نبداو بالاكزارسيس نيميرو 1. Donnez le code de plus petit programme en Java affichant le message hello world. يعني اكتب اصغر بروغرام جافا اللي يافيشي الميساج hello world. داكور. كيفاش نديرو؟ نكريو ان نوفو بروجي نيو. كما راكم تشوفوا دوكا راني نخدم بليكليبس. ليكليبس تاع انفيرونمون دو ديفلوبمون انتيغري جافا. واش معناتها سا انفيرونمون دو ديفلوبمون انتيغري؟ صافي دير سي ان ايديتور دو كود افونسي، ماشي ايديتور سامبل كيما النوت باد ولا سي ان ايديتور افونسي سبيسيفيك للجافا. كاين دوطر زيديتور كيما باغ اكزومبل نت بينز. دونك لا بلوبار دي ديفلوبر يخدموا سوا بالنت بينز سوا بالجافا. دونك كما راكم تشوفوا ما عندي حتى بروجي اكطويلمون في اكليبس. دونك ندير نوفو، ندير كليك دروات باردون نيو جافا بروجيكت، نسميه باغ اكزومبل اكزو كوريجي. داكور. ندير فينيش. دونك البروجي تاعي ما فيه والو، ما فيه اوكان كود ني كلاس ني ريان. دونك كيما تعرفوا جافا سي ان لونغاج بيرمون اورينتي اوبجي. واش معناتها بيرمون اورينتي اوبجي؟ يعني يخدم غير بلي كلاس و لي زوبجي، ما فيهش لي بروسيدور لي فونكسيون كيما باغ اكزومبل سي بلس بلس ولا سي. سي بلس بلس سي ان لونغاج ماهوش بيرمون اورينتي اوبجي. وعلاش؟ باسكو تقدر تخدم فيه اون بروسيدورال، تقدر تخدم لي فونكسيون لي بروسيدور. بصح في الجافا ما تقدرش، لازم لك او موان بور كيما قالنا ليكزارسيس هذا جوست باش نافيشيو هالو وورد لازم لنا نكريو اون كلاس. دونك نروحو نكريو اون كلاس نيو كلاس نسميوها هكذا بعد اكزارسيس كوريجي. جوست على بالكم بلي لازم لا بروميير لاتر تاع لو نون تاع لا كلاس لازم تكون ماجيسكول. داكور. دونك فينيش. فوالا كريينا لا كلاس تاعنا. دونك لا كلاس تاعنا فيد ما فيها والو، فيها لا ديكلاراسيون تاع لو باكاج، يعني واش من باكاج راهي. فيها الاسم لا ديكلاراسيون تاع لا كلاس. دونك سي كلاس بوبليك. بوبليك صافي دير نقدروا نيريتيو منها. داكور. و اسمها اكزو كوريجي، ما فيها حتى حاجه. باش نافيشيو لو ميساج هالو وورلد لازم لنا او موان اون ميثود اسمها لا ميثود مين. لا ميثود مين هي لو بوين دونطري دو بروغرام. واش معناتها لو بوين دونطري دو بروغرام؟ لو كومبيلاتور كي يحب يكزيكوتي ان بروغرام جافا يحوس على لا ميثود مين ومن ثم يبدا ليكزيكسيون. على هذيك يسميوها بوين دونطري، منها يبدا ليكزيكسيون. دونك نكريو لا ميثود مين. بون كاين ان راكورسي في ليكليبس باش تكري لا ميثود مين. تكتب مين بعد دير كونترول اسباس يخرج لك هكذا. تخير لا بروميير ليني مين ميثود اونطري يدير لك لا ميثود مين واش فيها بوبليك ستاتيك فويد مين ولي بارامتر تاعها. بوبليك صافي دير ستون ميثود بوبليك، ستاتيك صافي دير ستون كلاس ستاتيك. واش معناتها كلاس ستاتيك؟ معناتها نقدروا نخدموا بها بلا ما نستونسيو لا كلاس، بلا ما نكرييو اون انستونس ولا ان اوبجي من لا كلاس تاعنا. فويد معناتها ما عندهاش ان تيب دو روتور، ما ترد والو. ومين هو اسمها. كيفاش نديرو باش نافيشيو ان ميساج في ليكرون هالو وورلد؟ نديرو لا ميثود سيستم بوين اوت بوين برينتالان. بون كاين برينت وكاين برينتالان. برينت تافيشي ميساج بلا ما ترجع للسطر، وبرينتالان تافيشي ميساج وترجع للسطر. دونك برينتالان حنا نديرو برينتالان باردون برينتالان هالو وورلد. دوكا نيكزيكوتيو لو بروغرام تاعنا. بون سوفغارديو منا نيكزيكوتيو منا. دونك اكزيكوتي هالو وورلد. داكور. تحبوا تكتبوها بالفرنسي تقدروا تكتبوها بالفرنسي باش نتاكدوا باللي راهو يمشي. بونجور تو الموند. داكور. طيب
Donc c'était l'exercice 1. Donc il y a un commentaire de la correction. Et même l'affichage d'un message nécessite une classe principale et une méthode principale. Main, parce que Java est un langage purement orienté objet. On ne peut pas écrire du code en dehors des classes. Tu ne peux pas écrire code dans la classe. على الأقل لازم لك classe. Le code راهو في des méthodes et les méthodes راهم في les classes. ما كانش طريقة أخرى. Donc l'exercice numéro 2. Étant donné une classe Java quelconque, on veut que cette classe soit directement interprétable, c'est-à-dire exécutable, par la machine virtuelle Java. JVM هي Java Virtual Machine ou بالفرنسي machine virtuelle Java. Que doit-on ajouter à cette classe? عندنا une classe حبينا نردوها exécutable. واش لازم نديرو لها؟ واش كنا نقولوا في l'exercice 1 نزيدوا لها la méthode main. هذا مكان. On doit ajouter à la classe la méthode principale public static void main. Bon, نexpliquer لكم بالكود. Imaginez بلي عندنا un programme Java فيه plusieurs classes, des dizaines ou des centaines de classes. في la pratique هكذا عندنا plusieurs classes ماشي classe واحدة. Par exemple, نكريو classe نسميوها test 1. نزيدو une classe نسميوها test 2. نزيدو une classe نسموها test 3. D'accord. هذه كلاس بور لو مومون ما فيهم والو. كون نحبوا نردوا وحده من لي كلاس هذو اكزيكوتابل واش نديرو؟ نزيدو لها لا ميثود مين. هذا ما كان. وما نقدروا نديروا دي كلاس سون لا ميثود مين. نديروا دي كلاس اللي فيهم اللي يكريو لنا دي كلاس و سارتان تريتمون ماشي جوست يافيشي ولا يتيكزيكوتاو هما بالذات. قادر يكونوا دي كلاس اللي يستعملوهم دوطر كلاس. بصح كون نحبوا لا كلاس هذه باغ اكزومبل تيستيوها نديروا فيها دي تيست. واش نديروا كيما كنا نشوفوا في ليكزارسيس 2 نديروا اون ميثود ماين كيما قلت لكم. نديروا كونترول اسباس خيروا لا بروميير لين باغ اكزومبل نافيشيو ان ميساج باغ اكزومبل نقولوا تيست 1. داكور. كي نيكزيكوتي واش راح تعطينا؟ راح تعطينا تيست 1. كيف حبينا نردو تيست اكزيكوتابل واش نديرو؟ نزيدو لها لا ميثود مين كونترول اسباس ونزيدو لو ميساج هذا نحطوه هنا 2 تيست 2. كي نيكزيكوتيوها راح تعطينا تيست 2. نيكزيكوتيو الاولى تعطينا تيست 1. نيكزيكوتيو لا كلاس الاولى تعطينا بونجور تو المون. خلاص كملنا لي تيست تاعنا حبينا نسوبريميهم. واش نديرو؟ نحيو لا ميثود مين. نحيو لا ميثود كاريمون. واذا حبينا مام نقدروا نكومونتيوها. كيفاش نديروا لي كومونتير في جافا؟ نديروا هكذا سلاش ايطوال سلاش. دونك كومونتينا لا كلاس لا ميثود مين. كي نرجعوا نيكزيكوتيوها راح تعطينا بونجور تو الموند. علاش؟ باسكو هذه ما فيهاش ميثود مين. كومونتيا كيف هذه راح تعطينا بونجور تو الموند باسكو ما كاينش ميثود مين. لا ميثود مين راهي هنا. داكور. Donc, نقراو la réponse تاع l'exercice 2. On peut instancier des objets de la classe dans la méthode main. تسمى كي نكريو la méthode main واش نقدروا نديرو؟ نقدروا نستانسيوها et invoquer les différentes méthodes à titre de test. كيما قلت لكم نقدروا نتستيو la classe بعد. Dans une application Java constituée de plusieurs classes, on peut ajouter à chaque classe une méthode main et on peut interpréter cette classe séparément des autres pour des tests unitaires. واش معناتها تيست unitaire؟ يعني تيست سبيسيفيك لا كلاس هذيك. نقدروا نديروا فيها لا كلاس مثلا تيست 1 لا تيست 2. نقدروا نكريو فيها ميثود مين نديروا عليها دي تيست وكي نخلصوا نسوبريميو لا ميثود مين تاعنا ونحيو لي تيست يونيتير يعني يخصوا لا كلاس هذه. Après les tests, on peut enlever les différentes méthodes main et ne laisser qu'une seule pour l'application. كيما درنا في ليكزامبل تاعنا نحيناهم كامل خلينا غير هذه تاع لابليكاسيون. حنا باش تمشي لابليكاسيون تاعنا ولا لو بروجي تاعنا جافا باش يمشي نحتاجو اون سول ميثود مين تكفينا. لي زوتر تاع التيست نحبوا نديروهم نحبوا ما نديروهمش. داكور. دوك نفوتو ليكزارسيس 3. في ليكزارسيس 3 قالنا دوني لو كود دون كلاس جافا first. Ajouter un constructeur par défaut à cette classe qui affiche le message
un objet est créé, puis un destructeur qui affiche un objet est détruit. Bon, donc créer une classe qui s'appelle first, نديرو فيها un constructeur. نديرو فيها un constructeur يافيشي لنا le message un objet est créé. D'accord. Ou un destructeur يافيشي لنا le message un objet est détruit. D'accord. Donc, trois choses à faire. Donc, premièrement, créer la classe. Donc, new class. نسميها first كما قلنا. Finish. En بعد واش ندير؟ créer le constructeur. Le constructeur واش هو؟ C'est une méthode. méthode خي على بالكم هي شغل fonction. Une classe فيها des méthodes, des fonctions et des attributs. Donc, un constructeur c'est une méthode spéciale. اسم تاعها كيما الاسم تاع لا كلاس. دونك راح يكون اسمها first وراح تكون بيبليك، لازم تكون بيبليك. ما عندهاش تيب دو روتور، ما نديروش فويد ولا كلاه بيسك ما عندهاش تيب دو روتور، ما ترد والو، تكري لوبجي. نسيت لي بارونتيز. دونك اي ميثود لازم لها هكذا دي بارونتيز، ما عندهاش دي بارامتر. اونفان مش راح نعطوها دي بارامتر سون بارامتر. دونك واش قالنا؟ طافيشي ان ميساج ان اوبجي اكري. دونك نديرو سيستم بوان اوت بوان println un objet est créé. Donc درنا deux étapes. créer la classe, créer le constructeur. Donc créer le destructeur. Le destructeur واش هو؟ كيف c'est une méthode publique ترد لنا، ما ترد والو، ترد void باش راح ديترويزي لوبجي. هذا ما كان، ترد void واسمها finalize. هذا الاسم تاعها par défaut. finalize. واش نديرو فيها؟ نافيشيو ان ميساج ان اوبجي اي ديتروي كيما قالنا. دونك نديرو ان اوبجي اي ديتروي. داكور. دونك درنا لي 3 ايتاب اللي قالنا عليهم. دونك هذا ندير لكم دي كومونتير باش تشفاو. كونستركتور وهذا destructeur. D'accord. Ajoutez une méthode principale à cette classe main dans laquelle vous instanciez deux objets F1 et F2. Donc deux choses. Créez la méthode main on instanciez F1 et F2. Bon, كيفاش نديرو؟ نكتب main control espace وندير entrée. هكذا باش يكري لي لا ميثود مين اوتوماتيكمون. ومن بعد نانستونسيو دوز اوبجي F1 et F2. واش معناتها نانستونسيو؟ معناتها نكريو دوز اوبجي من لا كلاس هذه first. داكور. دونك كيفاش نديرو هكذا first F1 ايكال نيو first. هكذا سما كريينا ان اوبجي F1 من لا كلاس first. كيف first F2 égal new first. D'accord. Créer un deuxième objet F2. Donc درنا واش قالنا. D'accord. Bon, la solution, je pense à واش دار. Créer la classe first. هنا le constructeur. هنا le destructeur. وهنا la méthode main. La question suivante, Comment détruire l'objet F1? Pour détruire un objet Java, il faut le déréférencer. واش معناتها déréférencer؟ نحيو لا ريفيرونس تاعو. هنا كي نديرو F1 ايكال نيو فيرست راح تكريا ان اوبجي في لا ميموار والادريس نتاع لوبجي هذيك تتحط في F1. دونك F1 c'est un pointeur لا زون ميموار اللي راهم محطوط فيها F1. داكور. وكيف F2 c'est un pointeur لا زون ميموار اللي محطوط فيها لوبجي F2. اوكي. دونك ديريفيرونسي واش معناتها؟ ça veut dire نسوبريميو لا ريفيرونس، نحيو لا ريفيرونس هذيك ما بين F1 ولي دوني هذوك في لا ميموار، نفاسيو لي دوني هذوك ونحيو لا ريفيرونس من F1. اي سيتادير لو نومبر دو ريفيرونس
à cet objet doit être 0 يعني ما لازم يبقى حتى référence في البروغرام l'objet هذا في la mémoire. Dans notre cas, une seule référence f1. Il suffit de faire f1 égale nul. Donc كي نديرو f1 égale nul راح تنحى la référence. D'accord. Donc نديرو f1 égale nul. هكذا نكونو نحينا l'objet f1. Donc هكذا نكونو درنا la destruction تاع f1. D'accord. C'est la question qui se pose. Est-ce que qui نديرو f1 égale nul, est-ce que le destructeur est exécuté? نجربو تراش نشوف. Bon déjà normalement قبل ما نديرو هذه نجربو نشوفو واش صرا. Donc un objet est créé deux fois. Un objet est créé الاولى تاع f1 و un objet est créé الاولى تاع deuxième. علاش؟ باسكو كي نيكزيكوتيو first هذا واش هو؟ هذا سي لو كونستركتور هذا. وهذا واش يدير يكزيكوتي يخرج لنا هذا الميساج ان اوبجي اكري كيف f2 يعيط للكونستركتور والكونستركتور يافيش لنا الميساج. على هذيك رانا نشوفوا في لو ميساج ان اوبجي اكري دو فوا واحد تاع f1 واحد تاع f2. دوكا نرجعوا f1 ايكال نول. كي نديروا f1 ايكال نول واش يصرى؟ في رايكم اسكو لا ميثود هذه لو ديستركتور هذا اسكو يصرى له ابل ولا لا؟ اسكو يمشي ولا لا؟ اذا كان مشى راح يخرج لنا هذا الميساج ان اوبجي ايديتير، واذا كان ما مشاش مش راح يخرج لنا هذا الميساج. دونك نيكزيكوتيو ونشوفوا ما خرج لنا والو. واش معناتها كي ما خرج والو؟ معناتها f1 ولا نول صح، بصح لوبجي هذا اون ميموار مازال اكزيستي f1 مازالو حاكم مازالو ما تنحاش من لا ميموار. سينو لو كان صرات له ديستركسيون راح يخرج لنا هذا الميساج. داكور. Justement, هذا هو l'objectif تاع la question suivante. Comment faire pour s'assurer qu'à chaque destruction d'un objet le message du destructeur s'affiche. كيفاش نديرو justement باش ناسيوريو باللي كي نديرو f1 égale nul يخرج لنا le message un objet est déterminé. كيفاش نديرو؟ La réponse هي le ramasse-miettes garbage collector de la Java Virtual Machine s'exécute en concurrence avec nos applications. Rien n'assure qu'il procède au nettoyage nécessaire au moment voulu. هو كاين un programme اسمه garbage collector ramasse-miettes تاع جافا يخدم اوتوماتيكمون بلا ما نقولوا له. داكور. بصح البروبليم سي كو ماناش سيور باللي في لو مومون اللي نديرو حنا f1 ايكال نول موش راح يروح ديريكتومون ينحيه من لا ميموار. وما على بالناش كيفاش يخدم اكزاكتومون، مي يقدر يطول، يقدر يدي وقت باش يعرف باللي f1 لوبجي هذاك f1 ولا عاد ماهوش ريفيرونسي اي دونك لازم ينحيه من لا ميموار. قادر يطول lorsque on déréférence l'objet. Donc pour s'assurer que le garbage collector exécute le destructeur de notre classe واش نديرو et par conséquent l'affichage il faut l'invoquer manuellement. كيفاش ننفوكيو؟ واش معناتها الهضره هذه؟ معناتها باش ناسيوريو باللي كي نديرو f1 ايكال نول لوبجي تاعنا يتنحى من لا ميموار لازم نعيطو دو بريفيرونس نعيطو للغاربج كولكتور مانيوالمون. كيفاش نعيطو له مانيوالمون؟ نديرو system.gc هذا مكان ونديروها ابري f1 ايكال نول. دونك نجربو. Donc après f1 égale nul, نديرو system.gc. D'accord. Donc نشوفو واش يصرى، اسكو يخرج لنا الميساج. دونك فوالا هاكم تشوفوا ان اوبجي اي ديترمين. واش معناتها كي يخرج هذا الميساج؟ معناتها لو غاربج لو ديستركتور تيكزيكوتا. واش معناتها لو ديستركتور تيكزيكوتا؟ معناتها f1 تنحى فريمون من لا ميموار. دونك بقى لنا f2. لا كيستيون 3 واش هو يقول لنا؟ on veut garder la trace du nombre d'objets de la classe first existant à chaque instant en utilisant un compteur entier. حابين نعرفوا شحال من اوبجي من لا كلاس فيرست كاين ا تو مومون. دونك لازم نكرييو ان كونتور اونتي.
modifier le code de la classe first en ajoutant une méthode qui affiche à chaque fois la valeur du compteur d'objet. Donc واش نديرو ماشي حاجه صعيبه créer une variable de type entier, d'accord, نسميوها mb par exemple, نديروها تكون statique واش معناتها راهي indépendante على لي انستانس، نقدروا ناكسيديو لها من لا كلاس. دونك نشوفوا كيفاش. دونك ا شاك فوا يتكريا لنا ان اوبجي في الكونستركتور، واش نديرو ان بي بلس بلس، داكور. و ا شاك فوا يتنحى لنا ان اوبجي نديرو ديستريكسيون تاع ان اوبجي من لا كلاس فيرست، واش نديرو ان بي موموا. ان بي بلس بلس خلي بالكم انكريمونطاسيون، اي ان بي موموا سي ديكريمونطاسيون. بعد واش نديرو هنايا، هنا كي ديترويزيو اف 1 نشوفو طراش ان بي شحال راه. بون نديرو ان بي هنايا نمشيو شحال هنا وشحال هنا، نديرو اون ميثود ميثود نسميوها باغ اكزومبل افيشي، ونسميوها ام بي اوبجي باغ اكزومبل ام بي اوبجي. واش دير ان سامبل افيشاج سيستم بوان اوت بوان برينتالان ام بي، داكار. دونك هنا كي نكرييو لي زوبجي تاعنا نيكزيكتيو هاد لا ميثود ام بي اوبجي. نسيت نديرها ستاتيك، باسكو حنا حابين ناكسيديو الفاريابل ستاتيك، لازم لا ميثود تاعنا تكون ستاتيك. وكي تكون لا ميثود ستاتيك ملي ناكسيديو لها ما ناكسيديو لهاش من لوبجي، ناكسيديو لها من لا كلاس. هاوليكم دوكا خرجت لي ام بي اوبجي. نقدروا نديرو هنايا اف 1 تمشي، بصح باسكو لا ميثود ام بي اوبجي سي ميثود ستاتيك دو بريفيرونس ناكسيديو لها من لا كلاس ماشي من لوبجي، داكور. دونك نشوفوا واش تعطينا لا ميثود هذه دوكا. عطاتنا دو بون بحيوها شويه، نقولوا le nombre actuel d'objets est voilà هكذا باش تبان شويه. فوالا le nombre actuel d'objets est 2. après destruction نشوفوا طراش شحال يكون عندنا لو نومبر دوبجي. كي نديرو جي سي هكذا نسيبريميو اف 1 نديرو جي سي نشوفوا شحال لو نومبر دوبجي يولي. دونك هو نورمالمون تعطينا 1، مي البروبليم لو غارباج كوليكتور كشو ما نتحكموش فيه، ما على بالناش كيفاش يمشي. هو نورمالمون تعطينا 1. كون نيكزيكتيو هاد لا فونكسيون بليزيور فوا شفتو كيفاه. دونك الغارباج كوليكتور يطول شويه باش يخدم. دونك هنا كي عطانا 2، علاش عطانا 2؟ باسكو شغل لا فونكسيون هذه تيكزيكيتات قبل ما يخدم لو غارباج كوليكتور. بصح لو كان نيكزيكتيوها بعد ما يخدم لو غارباج كوليكتور راه يعطينا سيرتينمون، داكور. دونك ديروا في بالكم بلي غارباج كوليكتور يطول شويه باش يليبيري ليسباس ميموار. على هذيك قادر نافيشيو لو نومبر دوبجي ابري ما نيكزيكتيو الغارباج كوليكتور، بصح يعطينا 2. علاش؟ باسكو مازال ما خدمش، مازال ما كملش، بالك راه اوكيبي بحاجه واحده اخرى، بالك ما لقاش لو بروسيسور ليبر باش يخدم، سا ديبون. مي بون تيوريكمون هذه هي لا سوليوشن. نديرو اف 1 ايكال نول، نديرو ابل الغارباج كوليكتور ونافيشيو لو نومبر دوبجي تاعنا، داكور. دونك شوفوا لا ريبونس هنايا. دونك فوالا نزيدو ان نومبر ام بي، حنا سميناه ام بي ستاتيك، نانكريمونتيوه كي نكريو ان اوبجي، ديكريمونتيوه كي نديترويزيو ان اوبجي، نزيدو اون ميثود ستاتيك ثاني اللي تافيشي لنا لو نومبر دوبجي. ومن بعد في لا ميثود مين كي نديريفيرونسيو
l'objet تاعنا F1 نافيشيو le nombre d'objets من بعد نعيطو garbage collector ومن بعد نزيدو نافيشيو le nombre d'objets d'accord. Donc هذا en ce qui concerne les exercices 1 et 2 et 3. La prochaine vidéo ان شاء الله راح نديرو l'exercice 4. J'espère تكونوا فهمتوا. À la prochaine vidéo ان شاء الله.